هلا بهالطول يا ميتها، جايبت لي هدية تليفون. الملكة الملكة الملكة. red carpet، وين ال red carpet؟ وين هذا الحصير الوردي؟ حصيرها طبعا. ايش هالجمال؟ بعد شنو غير الجمال؟ يلا ضعفانة ضعفانة ضعفانة. من الله متأكدة؟ ماكو تدخل؟ تدخل مني اكيد. لا غيرك خارجي. مستحيل. ابدا. مستحيل. ابدا. مستحيل. زين okay يلا. okay جتني مال شهد لازم يكون شوية اغلى. شنو هو؟ شنو هو؟ مو دا ابيعه جوا السوق. دا تبيعي؟ اي. كذابة، جايبت لي تليفون هدية. شوفوا شوفوا شفتها بالمطار. ايه تقولي جايبت لك هدية بعد شكو. شفتها بالمطار. الملكة الملكة الملكة. وين الملكة؟ وين الحصير هذا الاسود؟ خدوس عليه. شفتها بالمطار. ايه. وشفت تليفونها مو برتقالي. وانكسر قلبي. قلت معقولة شاعرة العراق الأولى. شاعرة العراق، شاعرة العراق الثانية، شايلة تليفون جديد، وشاعرة العراق الأولى ما عندها تليفون. مستحيل. شفتي؟ فجبت لك هذا التليفون المتواضع البسيط ال orange. شوفي يعني أي تليفون ينزل أي collection جديد، لا لا مو ما يعجبني، لا اللي يجيب لي إياه يبقى براسي سنة. بس سنة؟ بس سنة؟ رنين ترى تليفون جايبك لي، لا تظلين جيبي حبيبتي.